السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم سعادة الدنيا والآخرة، اللهم أمين يا رب العالمين. النهاردة هنرسم مع بعض كهف على شاطئ بحر، والإطلالة بتاعت منظرنا هتكون من الكهف ده على البحر ده، وهنرسم المية الشفافة والحجارة اللي بتكون باينة من تحت المية، وقاعدة حلوة كده معمولة في الكهف ده. المنظر حقيقي طبعا، متاخد من منظر حقيقي موجود الكلام ده، وتقريبا عشناه عندنا هنا في مصر أشياء زي كده كتير. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. هنشوف مع بعض رسم المية الشفافة ودمجها في البداية زي ما احنا شايفين كده، وهنشوف ازاي بنعمل الحجارة والزلط اللي موجود في المية وباين من تحت المية. بعد ما خططنا وحددنا المساحات بنملى مساحة المية اهي. اللي انا بعمله دلوقتي ظل الحجارة الكهفية اللي فوق دي بيكون في المية غامقة شوية. بحدد، لقيت المية لسه او الالوان لسه طرية، فسبت الاجزاء دي وبكمل مساحة المية، وهرجع اغمج في الاماكن اللي انا عايز اغمجها لما الالوان تشد شوية. لاحظ معايا ان انا بدي تدريجات الالوان وبدمجها مع بعضها اول باول. المية كانت زرقاء وبعد كده خليت فيها الخضار شوية، والجزء اللي اليم الحرف ده خليته واخد البنية شوية مع الرصاصية، لانه عاكس الوان الاجزاء اللي فوق. السما لقيتها غامقة شوية، بفتح السما شوية اهو، الجزئية الصغيرة دي، وهبدأ ادي الوان الكهف نفسه بلون رصاصي مدي للبيج كده. شوية بياخد على الرصاصي في الأماكن المظللة، وشوية بياخد على البيج في الأماكن المنورة. شوف معايا وأنا بدي تدريجات الألوان هكذا. بالنسبة لتدريجات الألوان وتدريب الألوان، هسيب لكم في أول لينك في التعليقات، في أول تعليق لينك أو رابط للفيديو اللي فيه دايرة الألوان بالتفصيل إن شاء الله. في أول تعليق مثبت ادخلوا هتلاقوا الفيديو اللي هو بيوضح دايرة الألوان تطلع أي لون إزاي. مقسم لكم الألوان لأسر، وكل أسرة بنطلع تدريجات الألوان بتاعتها بطريقة سهلة وميسرة، زي ما قلنا بلون رصاصي ولون بيج. حتى الرصاصي مايل للبيج، والبيج واللي هو البني الفاتح خالص مايل برضو للرصاصي. بندي الألوان المبدئية للصخور الكهفية اللي احنا هنقسمها مع بعض دلوقتي بطريقة رائعة ومفصلة وواضحة جدا. بحدد الجزء الأعمق في الكهف حاليا عشان أديله لون غامق شوية. طبعا تفاصيل أنا معرض عنها في الوقت الحالي. تفاصيل اللي في المية لسه فيها تفاصيل كتيرة، تفاصيل اللي في الجبل البعيد ده، تفاصيل اللي في السماء. يعني بندي ألوان مبدئية وبنتنقل بين عناصر الطبيعة أو المنظر اللي احنا بنرسمه. ده امتداد الكهف اهو هناك، وده الجزء الأعمق اللي جوه هنحط فيه بعض الملامح أيضا، ولكن بعد ما نكمل ألوان الصخور. شفت باللون الفاتح اهو، البيج والرصاصي
الكافيه، لون الكافيه، بندي الألوان علشان بعد كده نغمج بعض الأماكن. طبعا ما اقصدش بنغمج بعض الأماكن اللي أنا شغال فيها حاليا، ده لون حتة في الكف أو في سقف الكف واخدة اللون البنية شوية، بنديلها برضو أساسها ولسه هنحط عليها ملامحها. أما باللون الغامق هندي بعض الأعماق ونقسم بعض الصخور باللون الغامق والأغمق منه إن شاء الله تعالى. ولكن الصخور بتاخد الألوان دي، الكافيهات مع الرصاصيات مع بعض الأماكن البرتقالية أو اللي زايد فيها البنية مع الضربات البيضة، صخور وبألوان مختلفة ولكن متقاربة يعني إلى حد ما. بنملأ المساحات علشان نحط الملامح. الجزئية دي هيكون فيها زي حمام سباحة، جاكوزي صغير كده، وسلم خفيف درجة أو اتنين، ومحطوط بعض الأرائك أو بعض السراير جنب المكان ده. طبعا مكان استراحة ومكان استجمام. الملامح دي هنحطها مع بعض وهنجرب الكاميرا ونشوف التفاصيل دي بشكل ممتع وشكل رائع مع إدراك مفاهيم الرسم والتجسيد بإذن الله تعالى. ألوان كلها مبدئية، ما حطناش لسه ملامح. طبعا ساعة ما بتحط الألوان وتيجي عشان تغمق حتة معينة أو تفتح حتة معينة والألوان لسه طرية، الألوان بتندمج مع بعضها وبتتعبك جدا. فدي نقطة مهمة جدا لازم تكون واخد بالك منها، إنك بتحط اللون وتسيبه يشد شوية، لازم يشد شوية علشان تعرف تفتح فيه وتغمق. غير كده هتتعب نفسك على الفاضي ومش هتوصل لنتيجة. يا إما تدمج الغامق والفاتح مباشر وانت حط الفاتح في مكانه والغامق في مكانه وتدمجهم، يا اما تدي لون مبدئي زي ما احنا بندي كده والاخر هنغمق فيه ونفتح وندي الملامح الدقيقة. طبعا الصخور دي كلها ملامح، كلها شروخ وقطع وفاتح وغامق وعالي وواطي وداخل لجوه شوية وطالع لبره شوية، دي كلها ملامح وتفاصيل كتيرة. فانا لازم ادي الملامح المبدئيه وبعد كده هدي التفاصيل دي على الايه، على اللون المبدئي ده، اسهل يعني. وادى الجبل البعيد عليه يعني زي اشجار بعيده كده، لسه هنحط ملامحها واحده واحده مع بعض بالوان ايه هاديه وضبابيه. رجعت لظل الصخور في الميه اهو زي ما احنا شايفين، غمقته شويه. المكان ده مظلل، ظل قطعة الجبل اللي فوق دي لسه تتعمل طبعا، ده ظلها في المية. وهنا برضو نفس الكلام، حتت مظللة كده، ظلال في المية الهادية دي والمية الشفافة دي. وطبعا جسور الظل اللي بتتحط بين الأشياء وبعضها، بين الصخور والمية وبين الصخور وبعضها. كل ما هي دي أشياء، كل شيئين بيكون بينهم ظل لازم يتحط، جسور ظل، أشياء محطوطة على أشياء وأشياء جنب أشياء وأشياء فوق أشياء وأشياء بعد أشياء. كل شيء وشيء لازم يتحط جسر ظل بينهم زي ما احنا شايفين كده. طبعا في أشياء ملتصقة وبعضها زي الصخور دي برضو، صخرة جنب صخرة بتحط جسر ظل
بين دي ودي. وجسر الظل بيكون دايما على اللي تحت او اللي متأخر بالنسبة لمصدر الإضاءة. بدأت أدي بعض الملامح في سقف الكهف بتاعنا، بتحدد بعض الأماكن العميقة باللون الغامق، والأماكن اللي هي مرتفعة بتديلها الفاتح علشان تظهر معاك الملامح واحدة واحدة. أماكن عميقة وأماكن مش عميقة بالفاتح والغامق من نفس ألوان العنصر اللي أنا شغال فيه، الصخور. بندي الملامح اللي احنا شايفينها مع بعض الآن. أجزاء فاتحة وأجزاء غامقة مع الرتوش السريعة بسن الفرشة هكذا. دي جزء من الصخرة، ولكن دي الصخرة اللي شايلة السقف بتاعنا ده. هنعملها بلون أغمق شوية لأنها مش طايلها الضوء يعني. الضوء جاي من الناحية اليمين من الناحية الشمال، فضارب في وش الصخور اللي على اليمين، أما الصخور اللي على الشمال فهي مظللة يعني شوية. السما بنفتحها شوية أكتر، حسيت إن السما يعني غامقة شوية فبنفتحها برضو تاني أهو. وزي ما قلنا بنتنقل بين عناصر الطبيعة. وبفكركم تاني في أول تعليق سايب لكم رابط لفيديو دايرة الألوان، نتعرف ازاي نطلع اي لون تشوفه عينينا من خلال هذه الدائرة، دائرة الألوان. الناس اللي عايزة تشوف الألوان بتتدرب ازاي يعني. عملنا جسر بين السقف والجدارية أو الصخور اللي شايلة السقف. واحدة واحدة بنوزع بالألوان الغامقة. الرتوش تبين لك إن تضليعة الصخور وتضليعة الكهف وطبيعة الصخور يعني. تحت بنزود الظلال شوية في المنطقة دي اهي. وهنبدأ نفتح من بره من هناك واحنا داخلين اليم هنا من دخلة الكهف. نفتح خالص المية، الإضاءة ضاربة فيها. لاحظ معايا الجزئية دي هتكون رائعة وجميلة، بتبين لمعة المية وهزة المية وإضاءة المية. هتدخل ولحد ما توصل ليم هنا تبدأ تتقطع بطريقة أفقية. المية لمعات ورا لمعات بشكل أفقي لأن المية مهتزة، فكل ما ارتفعت المياه يعني طالها الضوء أكتر، والمنخفض بيظل على لون المية. هنشوف بنعملها ازاي ومحافظة على الظل بتاع الصخور اللي على الشمال دي، يعني لها ظل تحتها. اما في الوش كده الإضاءة دخلت زي ما احنا شايفين وعملت أماكن مضيئة ومساحات مضيئة زي ما احنا شايفين كده. ده اللي بنشوفه في المية في الشكل الحقيقي يعني، وده اللي أنا شايفه قدام عينيا من المنظر اللي أنا برسم منه. الإضاءة باينة خالص من الناحية دي أهو. وانت داخل الكهف الإضاءة بتقل واحدة واحدة وبتتقطع كده بالشكل اللي احنا شايفينه ده
وهنشوفه مع بعض. لاحظ وشوف، قطعة اهي، قطعة مضيئة ورا قطعة هكذا، ولسه يعني هوصل الإضاءة دي بالجزئية، أيوة دي كده هكذا. فهتبدو الآخر كأنها لمعة واهتزازات المية بتاعتنا. بدأت أعمل الصخور اللي تحت المية، هنجرب بالكاميرا دلوقتي ونشوف. تعملها واحدة واحدة، وحتى الصخور تحت المية لها ظلال وأضواء هنعملها مع بعض، ولكن بندي لون مبدئي للصخور دي أو الطوب ده أو الزلط اللي باين تحت المية ده، ومش هنديله لون وخلاص، لا، لازم ياخد برضو أضواء وظلال زي ما نشوف مع بعض هكذا. طبعا الحتت اللي المية لمعت فيها ما مش مبينة الصخور اللي تحت. صخور باينة في الحتت اللي ايه، اللي لسه ما لمعتش، او اللي هي في كن الكهف، زي ما احنا شايفين زلطة كبيرة وزلطة صغيرة، او صخرة كبيرة وصخرة صغيرة ظهرت مع بعضها ازاي. وبدأنا نعمل ظلال ليها، جسر الظل بين كل صخرة والقاع بتاع المية نفسه. جسر الظل يكون مناسب، يعني ده غامق شوية، بدأت أفتحه أكتر علشان يعني هو باهت، لأنه تحت المية، ظاهر تحت المية، ما ينفعش يكون بالقوة دي. بهته شوية ولسه هبهته تاني. وزي ما حطيت جسور الظل دي هنحط جسور الضوء، وهجرب بالكاميرا برضو عشان تشوف وانا بعمل الضوء بتاع كل صخرة وكل طوبة من اللي احنا بنعملهم دول. شفت، بدي اضاءات خفيفة اهو، بداري اللون الغامق شوية اللي انا عملته. وبننتقل من عنصر للتاني واحنا شغالين. طبعا في شروخ وثقوب وتجاعيد الصخور، بنعملها بلون غامق ولكن مش غامق قوي، علشان نرجع نحط في الأماكن العميقة بالغامق أكتر. لاحظ معايا وشوف، وهجرب لك بعض الأجزاء تبين الكلام اللي احنا بنقوله ده. الجزئية دي في وش الشمس، يعني في وش الإضاءة مضيئة شوية، زودنا إضاءتها شوية. ضربات غامقة وعليها ضربات فاتحة، فبتبان التجاعيد زي ما احنا شايفين كده اهو. خد بالك معايا ولاحظ. الشروخ زي ما عملنا الغامق بندي الفاتح اهو، بنيجي على كل قطعة وندي الإضاءة ليم المكان الفاضي، كأن الإضاءة جاية من المكان ده. يعني كل الأجزاء اللي مواجهة للمكان الفاضي ليم الضوء وليم الخلا بندي لسعات ضوئية مناسبة. زي ما احنا شايفين بدت الصخور واضحة زي ما احنا شايفين. حددنا جسور ظل اهو بين القطعة دي والقطعة دي، وبناخد من جسور الظل وبنطلع بضربات رأسية، ولسه هنضرب ضربات عرضية، وبنيجي في الأماكن العميقة ونزود الظل شوية زي ما قلنا هكذا. وادي بعض الضربات
العرضية، يعني كأن في شروخ أو تجسيمة الصخور نفسها. وهاجي في الأماكن العميقة ودي لون أغمق شوية، بني أغمق شوية، والأطراف الفاتحة بنفتحها هكذا. الأجزاء السوك أو الحروف اللي هي في مواجهة الضوء بزود إضاءتها شوية زي ما احنا شايفين أهو. وهنكرر الفلسفة دي في الصخور اللي جاية. تابعوا معايا ولاحظوا، ما تكرر تقرر. بالألوانات البنية والكافيهات والرصاصيات بنعمل الملامح. محضر من كل لون من دولت شوية في علبة كده عشان تاخد من اللون وتحط على طول عشان ما تدربش كتير. خد من اللون اللي انت مدربه. انت مدرب 4 أو 5 درجات من الكافيهات والرصاصيات، ومعاك الأبيض والبن الغامق. بتبدأ تاخد من الألوان دي على طول وتحط زي ما انتوا شايفين. باخد من الألوان وأحط عشان ما أخدش وقت في التدريب، لا على طول وأدمج ألواني أول بأول. بغمق بعض الأماكن وكأنها دي عميقة شوية، وبعض الأماكن فاتحة كأنها مرتفعة شوية. طبعا المية نفسها عاملة إضاءة على سقف الكهف مع الإضاءة الخارجية، فمديانا الملامح اللي احنا شايفينها دي. وننتقل لعنصر تاني اللي هو الحرف أو السور الخفيف اللي هو متداري تحت المية، ولكن باين من تحت المية. المية شفافة جدا. بنعمله اهو. المفروض ياخد باللون الرخامي، ولكن يكمنه تحت المية باين باللون اللي احنا عاملينه ده، لون رصاصي فيه الزرقة شوية، علشان هنعمل الكراسي الرخامية دي اللي في المية. هنعملها تاني دلوقت بألوانها. لاحظوا معايا وشوفوا. وحتى الرخامة اللي تحت المية دي لها مجسم احنا هنعمله برضو، ولكن هنعمله بلون مناسب برضو، لون رصاصي اغمق شوية من اللون اللي احنا عملناه ده. ورا كل المقاعد الرخام اللي في المية دي عاملة ظل في المية. بنعمل الظلال اهوت، كل مقعد ليه ظله. وحتى الرخامة الطويلة دي اللي عليها المقاعد دي هيكون لها ظل برضو في المية. وهنعمل المية اللي ورا المقاعد دي شفافة برضو، وفي زي زلط أو طوب في المية هنشوفه باين من تحت برضو زي ما عملنا الجزئية اللي احنا عملناها. شفت المية بعد ما خدت اللمعات بتاعتها والحجارة اللي تحت باينة واقعية ازاي، كأنها مية شفافة وبتلمع. ظلال كل كرسي اهو. طبعا في جزء من الكراسي دي باين، من المقاعد دي في أجزاء باينة منها، فالجزء اللي باين واخد لونه الطبيعي باين، غير الجزء اللي هو ايه تحت في المية لونه متداري في المية واخد اللون الرصاصي كده. هكذا. الجزء المتداري ببينه شوية اهو، لسه هديله ظلال. كل عنصر بنحط أساسه وبنرجع له تاني، نفتح فيه شوية ونظلل فيه شوية زي ما نشوف مع بعض. بنعمل الحجارة اللي تحت المية اهو، حجر بحجر بلون مبدئي،
وهنبدأ ندي عليه أضواء تاني، ولكن ندي الحجارة دي مبدئيا. شفت المية زي ما بانت في الجزئية اللي احنا خلصناها هتبان هنا برضو، خصوصا لما ندي فيها بعض الاهتزازات واللسعات. وحتى الأماكن المظللة برضو باين فيها الحجارة هو، لكن أنا مغمج لون الحجارة هنا شوية. ليه؟ لأن الحجارة هنا في الظل فلونها مطفي شوية، مظلل شوية. إنما الحجارة اللي أنا عاملها في الأجزاء المضيئة عاملها فاتحة شوية هكذا. طبعا المجسم بتاع الرخامة اللي تحت اللي شايلة المقاعد دي عملناه زي ما احنا شايفين اهو. نبدأ ندي بقى ايه إضاءات واهتزازات المية الخفيفة، المية الشفافة دي. شوف معايا ولاحظ بنعملها ازاي. إضاءات الحروف بتاعت الرخامة اللي تحت عملناها اهو. خلي بالك الحجارة دي لسه هنحط عليها إضاءة تاني، هنشوف مع بعض بإذن الله. الرخامة اللي تحت اتعملت بإضاءتها، وحتى الحجارة الصغيرة بنعمل فيها بعض الأضواء اهو زي ما اتفقنا اهو. مش لون واحد وثابت وخلاص، لا ده بياخد أضواء وظلال، رغم انه تحت، رغم الحجارة دي تحت المية، ولكن لها ملامحها برضه. ننتقل لجزئية تانية. الدرجة اللي هي السمك بتاع الأرضية اللي محطوط عليها السراير اللي لسه نعملها، بنديله الإضاءة بتاعته اهو، بنحدد له مساحته درجة كده ايه، وبعد كده يعني هندي فيها أضواء وظلال سريعة كده. وحتى الاهتزازات بتاعت المية اللي هنا اهو، والتقاء المية بكل مقعد عامل حز يعني مرغي كده. اهتزازات المية لما التقت بالمقعد هكذا بتاخد اللون الفاتح واللمعة والضي اللي احنا بنعمله ده هكذا. والجزئية البلاط اللي فوق الدرجة بتاعتنا دي بنحدد السمك بتاعها، بتاع الجزئية دي اهو، علشان هنعمل بلاط سريع كده يعني مناسب للأجواء دي. وطبعا زي ما احنا شايفين هبدأ أحدد مساحات السراير اللي أنا أرسمها بالخطوط، أحدد سرير بالسرير علشان أحط فيه ألوانه، ولكن بعد ما أحدده بالخطوط. ده السرير اللي يم هنا، وفي سرير اللي يم هناك صغير كده هنعمله برضو هكذا، تحديدة سريعة كده علشان لما نيجي نملى الألوان نكون عارفين هنحط ألواننا فين. وحتى درجات السلم والسور بتاع الحمام السخن اللي فوق ده، الجاكوزي ده، تقريبا حمامين بتدريجة معينة كده. عملنا أول درجة، وبعد كده في درجة فوق كمان هنعملها. ده تحديد مبدئي، لسه هنفتح شوية المساحات. ده حمام اهو بنحدده، وبعد كده درجة، والحمام اللي فوقه بفتح الدرجة اللي في الوش دي اهي. بتحط الملامح اللي انت عايزها او الملامح اللي انت شايفها، والعناصر اللي موجودة في المنظر بتحطها واحدة واحدة من خلال الخطوط وحشو المساحات اللي انت بتحددها بالألوان المناسبة. بيظهر معاك أي شكل انت عايزه. بنغمج الجزء العميق في الكهف برضو أكتر شوية اهو، لأن ده بعيد خالص عن الضوء جوه في الظل.
وبرضو يعني مكان صخري فمتجسم. والسقف وانت طالع واحدة واحدة بنديله ألوانه شيئا فشيئا. تاخد نفس التفاصيل ونفس التجاعيد بتاعت الصخور، ولكن بألوان داكنة شوية قوية، يعني غامقة شوية عشان الظلال. بعض الظلال في الأرضية، ظلال كل سرير بنعملها الأول أهو، وبعد كده نقسم البلاطات اللي هي كأنها صخور برضو محطوطة على بعضها. البلاطات العشوائية دي المناسبة للمكان اللي احنا بنعمله ده. الجزئية اللي جنب الجدارية بتاعت الصخور دي مظللة شوية لو تلاحظ. السمك بتاع البلاطات على الدرجة بتاعت الأرضية اللي عليها السراير والأشياء دي. لسه نحط ملامح الأشياء دي مع بعض. ظل السرير محافظ على الظل وفتح جنبه. أرضية برضو صخرية ولكن ممسوحة متسوية. وأدا السرير بتاعنا والفرشة اللي على السرير، القعدة بتاعتنا. شوفوا لاحظ معايا هنحط أضواءها ازاي. الجزئية اللي فوق، البلاطة اللي فوق، المساحة اللي فوق، المجسم سيبناه غامق، لكن المجسم الناحية دي في وش الشمس فخليته مضيء شوية. أكتر حاجة مضيئة في السرير، وخاصة الزاوية اللي على شمالك هتكون مضيئة أكتر أهو. وبنكسر السوك دي لأنها يعني مش صخرة، لا ده زي سرير ومرتبة عليه أو سفنج، وطبعا عليه جلد أو قماش، حاجة زي كده يعني. زي الشازلونجات اللي بتكون على حمامات السباحة. نفس الكلام السرير اللي في الناحية التانية. ويشوف المخدات هنحددها ازاي وهنعملها ازاي. في مخدات ورا كده هنعملها راكنة على السور بتاع الحمام اللي ورا ده. طبعا الحمام اللي ورا ده لسه فيه شغل وملامح، وزي ما قلنا احنا بنتنقل بين العناصر بتاعتنا. شفت المخدات حددناها مبدئيا، نبدأ نحط جسور الظل بين كل مخدة ومخدة، وبين المخدة والسرير نفسه هنزود الجسور دي تاني. بنتنقل على ما الألوان دي تشد، ونرجع نزود جسور الظل تاني، ونزود جسور الضوء تاني. أضواء من يم الشمال والظلال من يم اليمين. المخدات اللي هناك برضو بعض المخدات اهي، وهتبان أكتر لما نحط ايه. طبعا في أشياء ورا كده أنا مش عارف هي ايه، ولكن بعمل زي زي ما أنا شايف يعني في الصورة. المية اللي في الحمام السخن ورا اهو، حطينا اللون الفاتح وحطينا عليه باللون الغامق وندمج الألوان في بعضها. هكذا الغامق في الفاتح أول بأول بيندمج بانت. ونزود الحرف اللي هو الدرجة الأخيرة دي في الإضاءة باينة شوية.
نتنقل بين العناصر. نرجع للمخدات، زودنا جسر الظل شوية، وناخد من جسر الظل بفرشة تانية ونوزع هكذا، وجسر الظل بين السرير نفسه والأرض هكذا هكذا، ونوزع على اللي تحت زي ما قلنا. وجسور ظل بين كل درجة والتانية، بين السرير والأرض، بين المخدة والسرير، بين المخدة والمخدة، نحط جسور الظل. وزي ما حطينا جسور الظل نحط جسور الضوء على العكس تماما. هنشوف واحنا بنحط الضوء. كنا عملنا الشروخ بلون مبدئي غامق، وجينا باللون الأغمق وبنحط الأعماق اهوت علشان تبان كأنها عميقة بالفعل. بنيجي في الأماكن العميقة ونحط لون أغمق شوية هكذا. بانت الشروخ كأنها شروخ عميقة بالفعل. كل الأماكن العميقة بنزودها باللون الغامق زي ما احنا شايفين. ده اللي بيديك التباين القوي اللي احنا بنشوفه. نكمل ظلالنا علشان نبدأ نعمل الأضواء بفرشة برضو صغيرة كده بالراحة، ونحط أماكن الضوء أهو ونوزع هكذا. المفروض نقترب بالكاميرا نشوف إن شاء الله. هذا جسر الضوء ونوزع، فبيحصل التباين اللي احنا شايفينه ده. كل قطعة لوحدها وكل شيء لوحده. ونزود إضاءتنا واحدة واحدة بالشكل المناسب. حتى الفرشة اللي على السرير طبعا فيها تناية، حتت فاتحة وحتت غامقة هكذا، ونازلة بالانسيابية دي. بعض الكشكشة بالأضواء والظلال بتبان معنا السرير ده علشان نبدأ نضيء في السرير التاني شوية برضو. ودي اللي في الوسط دي درجة سلم اللي يطلع على يم الحمام اللي فوق ده. برضو الجزئية المضيئة هنا الطرف اللي اليمينة اللي هو يعني قريب من الضوء شوية. والمخدات نفس الكلام، نحط أطراف المضيئة وجسور الضوء ونوزع منها بشكل هادي واحدة واحدة كده. هكذا. الملامح حطها يعني لما تيجي تحط أضواء أو ظلال بتحط الأضواء بفرشة وتوزع بفرشة تانية، أو الظلال بفرشة وتوزع بفرشة تانية. ما توزعش بنفس الفرشة اللي تحط بيها الإضاءة أو الظل علشان الألوان ما تكترش معاك ومش هتعرف تتحكم فيها. إنما بالشكل اللي أنا بتكلم فيه ده بتتحكم فيها براحتك.
بنظلل الأماكن، يعني وش السلم أو وش الحرف اللي احنا شايفينه ده واخد لفة كده، يعني متعرج. الحتت اللي داخلة لجوه خليناها مظللة شوية، واللي اليم هنا مضيئة شوية. ملامح ممكن ما تاخدش بالك منها إلا إذا اتكلمنا عنها يعني. والمسطحات واخدة لسعة ضوئية عالية شوية اهيت، أماكن اللي هي فوق شوية هكذا. زي ما قلنا ده اللي بيديك التباين، الضوء والظل. وفي الحتة دي في كرسي هنا، الكرسي اللي هو الايه، الخرز ده، اللي هو بيكون منفوخ كده، يعني كرسي من الكراسي، يعني شكل من الكراسي. اتعمل برضه اهو، اتعمل ظلاله وهياخد ضوء برضه. ساعة ما ياخد ضوء جنب الظل خلاص بيبان بشكل جميل جدا. نقترب منه شوية نشوفه، بان اهو. وبرضه اليد المجسم بتاعه خد ظله، نفس المقاعد برضه الرخامية خدت ظلالها هكذا. ونبدأ نكمل الكهف بتاعنا، الحرف اللي اليمين خالص اللي شايل السقف اهو. ولكن يعني الحرف ده يعني ألوانه واضحة شوية لأنه قريب. وهنا الجزئية دي يعني عاملة درجة كده هنشوفها، والتجسيمة بتاعتها مع بعض. دي غامق وفاتح، فهيبان المجسمات بتاعنا. المجسم ده في الوش اهو، الإضاءة فيه أقوى اهو. متقسم حتت متعرجة هكذا. وهنا برضو متجسم اهو، الجزئية دي حرف عالي شوية، مش متساوي بالسقف. طبعا سقف صخري، حتت عالية وواطية زي ما احنا شايفين، علشان تديك المصداقية، مصداقية الصخور وشكلها. طبعا ما بنعرفش مش هنعرف نحط الأضواء في مكانها والظلال في مكانها غير لما ندرس الضوء والظل. لازم تحول المخطوط الكبير اللي قدامك لمخطوطات، وكل مخطوط لوحده بياخد ضوء وظله. والدرس ده اتكلمنا فيه باستفاضة. الضوء والظل، المفاهيم الأربعة، مفاهيم الرسم الأربعة مهمين جدا علشان ترسم وتعمل أي شيء بتشوفه عينيك. لازم تدرس المفاهيم الأربعة: الخطوط وأنواعها، والنظرات وأنواعها، والنسبة والتناسب، والضوء والظل. الضوء والظل ده قصة وحكاية. يعني أنا بحط ظلال أهو، حطيت غامق ورجعت عملت أغمق أهوت. الظل ده محطوط بطريقة يعني منظمة، مش بيتحط في أي مكان. لازم عشان تحط ظلك في مكانه لازم تجسم المخطوط اللي قدامك لمخطوطات صغيرة، وكل مخطوط صغير ليه ضوءه الخاص وظله الخاص. وفي أماكن بيكون فيها أعلى ظل وأماكن بيكون فيها أعلى ضوء. ارجعوا للضوء والظل، مهم جدا، درس مهم جدا عشان تعرف تظلل كما ينبغي وتقسم الصخور بالشكل ده. اللي ما شافش الدروس الأربعة لازم يرجع لهم علشان يفهم احنا بنعمل ايه وبنحط الضوء بناء على ايه والظل بناء على ايه. اما بالنسبة لدرجات الالوان بفكركم للمرة الثالثة ان انا هسيب لكم رابط فيديو دايرة الالوان، مهم جدا، في اول تعليق مثبت. وعلى العموم هسيب لكم درس الضوء والظل في تاني تعليق ان شاء الله.
مش عارف هو المفروض الواحد بيثبت تعليق واحد ولا ايه. ان عرفت اثبته اخليه في تاني تعليق هعمله لكم برضو ان شاء الله. الضوء والظل درس مهم جدا. وهكذا بنحط الأضواء. وعلى فكرة احنا دلوقتي في اللمسات النهائية الأخيرة. الصخور دي بنقسمها طبعا برضو بضربات عرضية اهي كأنها صخور وشروخ. وبعد ما ادينا الشروخ دي بلون غامق نسبيا نرجع نحط عليه بلون فاتح برضو. ولما كانت الشروخ دي مش عميقة عملناها بلون مش قوي جدا. لو انا اديت لسعة ظلية اقوى شوية في الشروخ الخفيفة دي هتبان عميقة جدا، ولكن حسب ما انت عايز يعني. وزي ما ادينا ظلال هنا بندي ظلال في كل الاماكن حتى في قاع المية نفسه. الرخامة الطويلة دي والمقاعد وحتى الدرجة اللي بتاعة السلم اللي هناك دي اهو بندي برضو جسر ظل. بندي اللمسات الأخيرة بتاعة المنظر بتاعنا النهاردة، علشان باللمسات دي نكون يعني بننهي رحلتنا مع هذا الجو وهذا المنظر. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة وأجواء جديدة ورحلة جديدة في عالم الرسم. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.